قصة مفاتيح المستقبل. في مدينة صغيرة على أطراف البحر كان بيعيش شاب اسمه آدم. شاب في منتصف العشرينات، مليان أحلام كبيرة، لكن الواقع كان بيضغط عليه. خلص دراسته الجامعية بتقدير عادي، ومن يوم ما استلم الشهادة وهو بيدور على شغل. يروح يمين وشمال، يقدم في شركات ومؤسسات، لكن الرد واحد يتكرر: آسفين، خبرتك مش كافية، محتاجين حد عنده مهارات إضافية. الكلمة دي مهارات كانت غامضة بالنسبة له. يعني إيه مهارات؟ هو مش اتعلم 16 سنة في المدارس والجامعة؟ ليه كل الأبواب مقفولة؟ في البداية حس بالإحباط وقعد شهور طويلة بلا شغل. النهار يعدي وهو إما قدام التلفزيون أو ماسك الموبايل يتصفح السوشيال ميديا، يشوف صور أصحابه اللي سافروا بره أو بدأوا مشاريع صغيرة ناجحة. يحس بالغيرة أحيانا وبالكسل أحيانا تانية. لكن في ليلة هادية كان ماشي على الكورنيش، لقى رجل عجوز قاعد يصلح قفل قديم وباب خشب متهالك. استغرب المشهد وقعد يتفرج. سأله: يا عم الحاج، ايه اللي بتعمله؟ العجوز ابتسم وقال: بحاول افتح الباب ده، بس المفتاح اللي عندي مش نافع. آدم قال مازحا: يمكن القفل بايظ. العجوز هز راسه وقال: لا يا بنية، القفل سليم، لكن المفتاح غلط. تفتكر حياتنا مش كده برضو؟ الكلمة علقت في دماغ آدم. مفتاح غلط. يمكن فعلا هو بيحاول يفتح أبواب المستقبل بمفاتيح قديمة، مجرد شهادة جامعية بدون أي مهارة تانية. ومن الليلة دي قرر آدم يغير حياته. الفصل الأول: بداية البحث عن المفاتيح. أول خطوة عملها إنه بدأ يسأل نفسه: أنا كويس في إيه؟ إيه المهارات اللي لو اتعلمتها ممكن تفتح لي أبواب جديدة؟ دخل على الإنترنت وابتدى يشوف إعلانات لدورات تدريبية: برمجة الكمبيوتر، التسويق الرقمي، التصميم الجرافيكي، اللغات الأجنبية، مهارات التواصل والإقناع. في الأول اتلخبط، حس إن الموضوع بحر واسع، لكن افتكر كلمة العجوز: كل باب له مفتاحه. فقال: أبدأ بمفتاح واحد وبعدها هكمل. اختار يتعلم اللغة الإنجليزية، لأنه لاحظ إن كل فرص الشغل تقريبا محتاجة لغة كويسة. بدأ يذاكر كل يوم، يشوف فيديوهات على يوتيوب، يكرر كلمات، يكتب جمل صغيرة. في الأول كان بيغلط كتير ويزهق بسرعة، لكن مع الوقت بدأ يلاحظ تحسن. وبعد شهور قليلة قدر يقرأ مقالات كاملة ويفهم أفلام بدون ترجمة. حس بثقة لأول مرة من سنين. الفصل الثاني: التجارب الأولى بعد الإنجليزي. قرر يدخل مجال جديد: التسويق الرقمي. لقى إعلان عن دورة مجانية أونلاين، سجل فيها وبدأ يتعلم يعني إيه إعلانات ممولة وإزاي أي مشروع ممكن يكبر باستخدام الإنترنت. لكن لما جرب يعمل أول إعلان تجريبي لمحل صغير جنب بيته، الإعلان فشل. صاحب المحل اتضايق وآدم رجع يحس إنه مش نافع. هنا افتكر كلام تاني العجوز قاله وهو ماشي وقتها: المفتاح الجديد محتاج تدريب علشان يشتغل، مش أول مرة تفتحه هيفتح. فقرر ما يستسلمش، رجع يذاكر أكتر، يسأل ناس خبرة، يتابع مقاطع تعليمية. وبعد فترة جرب يعمل حملة جديدة لمطعم صغير، والمفاجأة إن الزباين زادوا بشكل واضح. صاحب المطعم فرح جدا وقال له: انت عندك مستقبل كبير يا ابني، كمل في اللي بتعمله. الكلمة دي كانت بمثابة وقود جديد لآدم. الفصل الثالث: مفاتيح متعددة. بمرور الوقت اكتشف آدم إن المهارات زي المفاتيح اللي ممكن تحتفظ بيها في حلقة كبيرة تفتح بيها أبواب مختلفة. الإنجليزي فتح له باب القراءة والاطلاع على مصادر أجنبية. التسويق الرقمي فتح له باب شغل حر مع محلات وشركات صغيرة. بدأ يتعلم كمان التصميم الجرافيكي علشان يصمم إعلانات بنفسه. وبعدها دخل مجال البرمجة وابتدى يكتب أكواد بسيطة لمواقع. كل مرة يتعلم حاجة جديدة كان يحس إنه أقوى وأقرب لمستقبله. الفصل الرابع: مواجهة العقبات. طبعا الطريق ما كانش مفروش بالورود. أحيانا كان الناس حواليه يضحكوا ويقولوا: أنت كل يوم في حاجة جديدة، مش هتتخصص في إيه بقى؟ وأحيانا كان يحس بالملل أو يتعب من طول السهر والتعلم. وأحيانا تانية كان يواجه صعوبة مالية لأنه كان يتعلم بدورات مدفوعة. لكن كل مرة يتذكر الباب القديم والعجوز كان يعرف إن الاستسلام مش حل، لازم يكمل لأن المفاتيح مش بتتجمع في يوم وليلة. الفصل الخامس: الباب الكبير. بعد سنتين من الكفاح اتجمعت مفاتيح كتير في إيد آدم، وفي يوم جاله إعلان عن وظيفة في شركة عالمية بتدور على حد عنده لغة إنجليزية قوية، معرفة بالتسويق الرقمي، خبرة بسيطة في التصميم والبرمجة. ابتسم وقال: دي بالظبط الأبواب اللي عندي مفاتيحها.
دخل المقابلة وكان واثق، والأول مرة ما حسش إنه قليل. جاوب على الأسئلة بثقة، عرض نماذج من شغله واتكلم عن خبراته، وبعد أيام جاله الاتصال اللي غير حياته: مبروك يا آدم، اتقبلت في الوظيفة. الفصل السادس، رسالة للأجيال. بعد ما استقر ما نسيش أصحابه اللي لسه محتارين، فبدأ يعمل فيديوهات قصيرة على الإنترنت يحكي قصته ويشرح إزاي أي شاب ممكن يبدأ من الصفر ويتعلم مهارة جديدة. كان دايما يقول: المستقبل مش للي عنده شهادة وبس، المستقبل للي عنده مفاتيح متعددة. كل مهارة جديدة بتتعلمها بتفتح لك باب جديد في حياتك. وصارت قصته إلهام لشباب كتير في مدينته، اللي ابتدى كل واحد منهم يمسك مفتاح جديد في إيده. واحد بيتعلم لغة، واحد بيتعلم برمجة، واحدة اتعلمت إدارة مشاريع، والتاني بدأ يتعلم التصوير. الخاتمة: قصة آدم علمتنا إن التعليم مش بينتهي مع الجامعة، وإن الحياة مليانة أبواب مغلقة، لكن الحل مش إننا نفضل واقفين مستنيين. الحل إننا نصنع مفاتيحنا بإيدينا، وكل مفتاح هو مهارة جديدة، ومع كل مهارة المستقبل يفتح ذراعيها أكتر.